السلام عليكم. إذا وصلنا لا فيديو numéro 4 exercice numéro 4. D'accord. Voilà l'exercice هو هذا. إذا qu'est-ce qu'on a الأوتوكاد احنا déjà حلينا l'application AutoCAD, on a déjà ouvert l'application. D'accord, d'abord نختاروا le gabarit. إذا هنا عندي ACAD ISO DWT ACAD ISO DWT ACAD ISO DWT. D'accord. Je désactive la grille comme ça. Très bien. إذا شنو عندي هنايا؟ Voilà l'exercice numéro 4. شنو عندي هنا؟ عندي هنا غنبدا بهاد لي دو سيركل ديال الوسط. اذا عندي هنا في 40 يعني ار 20 لان اوتوكاد كيخدم بلو غايون باغ ديفو. اذا ار 20 ندير واحد السيركل ار 20 ها هو كوم سا. نجي لهنا نجي نختار السيركل ونجي نكليكي هنا السونتر نكليكي ونجر لا سوري. داكوغ. Je sais pas pourquoi ça ne marche pas. ندير échappe هنا ندير échappe عاوتاني نعاود سيركل. وي خصني نختار السيركل لان كان خصني نختار السيركل ديال سونتر اي غايون. هاي هذا كوم سا. اذا غنختار السيركل سونتر اي غايون لان هنا لو شوا ديال لي سيركل il y a plusieurs types de définition, il y a plusieurs façons de définir un cercle, mais اللي كنخدموا بها بزاف هي سونتر غايون. خاص هذه تكون سيليكسيوني. اذا جو كليك سير سيركل كوم سا. اشنو قال لي سبيسيفي لو غايون؟ اذا قلنا 20 اونطري. هو اذا هنا عندي ان سيركل دو غايون 20. نكبر زوم زوم كنجي غير كنحط لو كورسور حدا لو سيركل وكنكبر بالكالي. نكبر ونصغر بالكالي كيما بغيت. انا نكبر بالكالي. الا بغيت لو بوزيسيونمون كنجرب هاد لاما هادي. إيشاب ندير إيشاب. ديما إيشاب كنخدمو بها بزاف في اوتوكاد باش نخرج من واحد لا فونكسيون. اذا هذا شحال 20 هنايا في 50 يعني 25 diamètre 25 cercle comme ça. هنا comme ça je tire 25 comme ça entrée. مزيان. اشنو عندي هنايا؟ عندي هنا ان اوتر سيركل بشحال بعيد ب 70. اذا غندير واحد الخط من هنا لهنا شحال لا لونغور ديالو 70 باش نلقى هاد لو سونتر هذا. اذا هنا ندير واحد لا لين كتنطلق من الوسط من هاد لو سونتر كوم سا. وهنايا نديرها اوريزونتال ناكتيفي هاد اورتو. اكتيفي اورتو شحال ندير 70 اونطري ايشاب. اذا هنا انا واحد لا لين فيها 70 ومن هاد هنايا لو سونتر ديال لي زوتر سيركل. اذا هنا غندير هاد لو بيتي سيركل شحال فيه. اذا هنا هما لي سيركل متساويين هنايا. عندي هنايا عندهم لي ميم غايون. اذا عندي هنا في 20 يعني ار 10. غنجي لهنا ندير واحد السيركل كوم سا ونختار السيركل ونختار هنا ار 10. اذا هنا ندير 10 اونطري. عندي ان اوتر سيركل شحال فيه ار هو هذا الكبير هذا ار 20 كوم سا. نختار السيركل نجي لهنا ار 20 entrée. Très bien. Enregistrer, j'enregistre, enregistrer. Comme ça. Dans le bureau, dessin AutoCAD. On dit exercice. Exercice 4. 2010. 2010. DWG enregistré. Très bien. مزيان. شنو عندي هنا دابا؟ عندي هنا دابا هاد لي زارك. عندي هنا واحد لارك شحال فيه 90. لاحظوا بان عندي هنا واحد 4 ديال لي مورسو. هاد 4 ديال هاد لي مورسو هادو هاد لي بارتي تقريبا كيتشابهوا اون بليس دو سا. هاد لا بيس الي سيميتريك سويفون هاد لاكس الي سيميتريك سويفون هاد لاكس. داكوغ. اذا ممكن انني نرسم فقط النص وندير لا سيميتري ولكن غتجيني صعيبه شويه. دابا شنو غندير؟ لا تكنيك هو نرسم واحد لو مورسو. هذا ومن بعد ندير ريزو بولير اللي شفناه في ليكزيرسيس 3.
اللي شفنا في هذا ليكزيرسيس بالنسبه لهاد الدوائر شفناها في ليكزيرسيس 3. اذا غيزو بولير غيدور على شحال غيدور على 360 درجه وفيه 4 ديال لي زيليمون 4 ديال لي زيليمون 1 2 3 4. اذا دابا نرسم هاد لو مورسو ومن بعد ندير غيزو بولير. هادي هي لا تكنيك. اذا شنو غندير هنا غنرسم هاد لاخك هذا تري بيان. عندي هاد لاخك شحال فيه 90 والطونجون لهاد لو سيركل والطونجون لهاد لو سيركل لهذا طونجون. اذا شنو غندير اكتيفي كونسيرفي. اذا هنا شنو غندير غنجي لهنا مزيان بغيت نتراسي واحد لو سيركل واحد لاخك يكون طونجون من هنا طونجون لو غايون ديالو شحال ار 90. اذا شنو غندير غنجي لهنا غنختار تي تي ار واحد لا فونكسيون تي تي ار يعني ان سيركل كي ديفيني. ها هي تي تي ار هي دو بوين طونجون اي ان غايون بحال هكا. ها هي معطيني لابيرسيو ديال هاد تي تي ار ها هي شتي طونجون اي عنده واحد لو غايون. اذا غنكليك على هاد نكليك على دو بوين طونجون غايون كليك. شنو قال لي سبيسيفي ان بوين دو لوبجي بور لا بروميير طونجونت اذا ها هي نكليك هنا بغيتو يكون طونجون من هنا. شنو قال لي عاوتاني سبيسيفي ان بوين دو لوبجي بور لا دوزيام طونجونت جو كليك هنا الي طونجون هنا. وشنو قال لي هنا سبيسيفي لو غايون دي سيركل 90 ها هو. اذا غندير 90 نكتب 90 90 اونطري. ها هو عطاني هذاك لو سيركل داكوغ. ومن بعد ندير اجيستي نحيد هاد المورسو اذا دابا غير باش نشرحوا هاد التي تي ار كيفاش كتخدم لان راه فيها واحد كيلكو زاستيس. غنمشيو لواحد ليكسبليكاسيون هنايا. فوالا هاد ليماج كتشرح لينا التي تي ار. اذا شنو عندنا هادو هما لي دو سيركل اللي رسمنا. هذا الديامتر ديالو 25 وهذا الديامتر لو غايون ديالو هذا 25 وهذا لو غايون ديالو 20 مزيان وبيناتهم واحد المسافه ديال 70. دابا شوف كل شاك سيركل كنقسموه على 4. مقسوم على 4 ديال لي زون. ها لا زون ا لا زون بي لا زون سي لا زون دي. لو دوزيام سيركل عنده لا زون 4 ا لو 1 كار بي le deuxième quart ou bien le troisième quart C, le quatrième quart D. يعني 4 د الأربعة يعني لا زون ديال السيركل مقسوم على 4 د الأربعة. داكوغ مزيان. دابا إلا درت تي تي ار طونجون غايون وانا يجو سيليكسيون هاد لا زون ا بي. لاحظوا ا بي ها من هنا ومن هنا شنو غيعطيني هاد لو سيركل ا بي. ها لو سيركل ا بي شتيه. وإلا اختاريت هاد لا زون درت واحد لا سيليكسيون ديال هاد لا زون بي ا شنو غيعطيني هاد السيركل هذا ها هو بي ا. وإلا اختاريت هاد لا زون هادي هي دي هاد لا زون من هنا ومن الجهه الاخرى سي يعني لا زون لو 1 كار هاد لا زون دي ولا زون سي في لو دوزيام سيركل شنو غيعطيني يعطيني لو سيركل ديالي داير بحال هاي دي سي. وإلا اختاريت عاوتاني هاد لا زون هادي سي مع لا زون دي شنو غيعطيني سي دي. اذا عندي 4 ديال لي سيتوياسيون 4 لا زون لو سيركل سي فولو لو سيركل بي ا لو سيركل ا بي لو سيركل دي سي اي لو سيركل سي دي. مزيان. هذا من ناحيه اخرى بارفوا كنديروا هاد لا فونكسيون تي تي ار هاد لو شوا ديال لو سيركل وكيقول لنا امبوسيبل دو تراسي لو سيركل. علاش؟ تصوروا معايا شوفوا هنا دابا عندي المسافه 70 وهنايا هذا فيه 25 في لو غايون هذا في لو غايون 20. وإلا حسبنا غنلقاو بان من هاد النقطه لهنا غتكون عندنا واحد المسافه ديال 25. سيبوزون بانني درت هاد لا سيليكسيون ياك ديال هاد لي زون ولكن ملي بغيت نعطي لا فالور ديال لو غايون عطيت واحد لا فالور قل من 25. يعني مثلا هذاك لو ديامتر اللي عطيتو واحد لو ديامتر قل من 25 يعني هذاك لو ديامتر ما يقدرش يجمع ما بين هاد لا زون مع هاد لا زون سي نورمال لان قل من 25. يعني هذاك لو سيركل ملي غيترسم لي واحد لو سيركل هنا il ne touche pas ni il ne touche pas ni هاد لو سيركل ni هاد لو سيركل. يعني خاص لو غايون يكون suffisamment grand pour qu'il puisse tracer هذاك l'arc
دو لا تي تي ار. داكوغ. اذا هنا كنظن بان اون بيان اكسبليكي. اون كونتينيو. اذا نكملو مزيان. دابا انا تراسيت لو بروميير سيركل. اشنو غندير ليه؟ غندير ليه اجيستي. نحيد هاد المورسو لان انا بغيت فقط لو غايون، هاد لارك باردون، بغيت هاد لارك. غنمشي لاجيستي. دائما كنختارو اجيستي ها هي، وكان يجو كليك في الفراغ، كنمشي للفراغ وكندير اونطري وكنقطع، نجي نقطع هاد المورسو. ها صافي مشى مزيان. اشنو باقي ليا؟ باقي ليا هنا عندي واحد ها هو واحد لارك ديال ار 60 ار 60 ها هو، تا هو ندير ليه تي تي ار. اذا غنمشي لتي تي ار. ها هي السيركل تي تي ار. قال لي سبيسيفي ان بوين دو لوبجي. اذا هنا عندي من هنا لو دوزيام بوين ها هو من هنا. داكوغ. بحال قلتي في هذه الحاله ديالنا هو لو سيركل سي دي. لو سيركل سي دي. اذا هنا اشنو قال لي؟ لو غايون شحال؟ 60. نكتب ليه 60 اونطري. تري بيان. ومن بعد ندير اجيستي باش نحيد هذا المورسو. اجيستي، نمشي لاجيستي كوم سا اونطري في الفراغ ونحيد هذا المورسو كوم سا. اشنو غندير؟ ندير انغوجيستري كوم سا. مزيان. اشنو باقي ليا؟ باقي ليا باش نرسم هاد الاربعه ديال لي مورسو. ندير غيزو باش ندور هادشي كامل. غنمشي لغيزو. ها هو ندير غيزو ريكتونغولير. نمشي لغيزو بولير، كليكي عليه. شنو غيقول ليا؟ غيقول ليا شوا دي زوبجي. غنسيليكسيوني هادشي كامل. شوف باش نسيليكسيوني كنجي لهنا، جو كليك بلا سوري اي جو تير. هانا جو تير باش تعطيني هاد لو ريكتونغل. هانا كلشي تسيليكسيونا كلشي. هانا لي زوبجي ils sont tous sélectionnés. وندير اونطري. غيقول لي هنا دابا سبيسيفيي لو بوين سونترال، يعني داك نقطة الدوران. اذا جو كليك على هاد لو بوين، هذا هو السونتر ديال الريزو. دابا هنا هو عطاني الريزو، وعطاني هنايا لي بارامتر. شحال بغيت من دابا؟ هو دار 6، انا بغيت فقط 4. غنكليكي هنايا وندير سيبريمي وندير 4. انا بغيت فقط 4 جو كليك كوم ها هو عطاني 4. تري بيان. لونغل هنايا لونغل توتال. ها اونغل دو رومبليساج بغيت 360 درجه. هي ديجا مكتوبه 360 درجه، يعني داير هادشي كامل على شحال؟ على 360 درجه. وندير اشارب. صافي مزيان. انا درت لو ريزو ديالي. اشنو باقي ليا هنايا؟ باقي ليا هنا هاد التقاطعات غنحيدهم. هادشي اللي متقطع من هنا غندير ليه اجيستي باش نقطعو باجيستي. نمشي لاجيستي اونطري في الفراغ وغنحيد كاع هادشي اللي زايد هنا. بوركوا نعاود نشوف. نمشي لاجيستي اونطري في الفراغ ونقطع. هنا عطيني هادشي كامل بحال قلتي ان سول اليمون. دابا خاصني نمشي لواحد لا فونكسيون ديال اكسبلوزي. خاصني نحول هادو المجموعه ديال لي زيليمون، ما يبقاوش ان سول اليمون، ما يبقاوش. هذا شو دابا؟ هذا كامل بلوك واحد، ان سول بلوك. خاصني نحولو انه يكونوا هاد لي لين ولي سيركل يكونوا بوحدهم. نمشي واحد لا فونكسيون اكسبلوزي، انا نقلب عليها اكسبلوزي، موديفيي. نشوف هنا ما عقلتش على موديفيي بلوك. اذا نشوف هاد اكسبلوزي ديكومبوزي. وي ديكومبوزي ان اوبجي. ها هي ديكومبوزي. اذا هنا يعني كيحول لينا واحد المجموعه ديال سميتو بحال هكذا. ها هو عطيني واحد لابيرسي. المهم غنجي جو سيليكسيون هاد لو بلوك ونمشي لهنايا ديبي وندير ديكومبوزي. صافي. ها هو دابا تحول المجموع دي زيليمون. داكشي علاش ما خدماتش لينا اجيستي. دابا هو تحول دي زيليمون. ملي كنسيليكسيوني لاحظوا بان كيبقاو دي زيليمون انديبوندون. داكوغ، كلشي تحول دي زيليمون انديبوندون. اذا غنمشي لاجيستي وندير اونطري في الفراغ وغنبدا نقطع من هنا. ونحيد هاد لي مورسو هادو. ها هما. شوف الحاجه اللي مبغاتش تحيد باجيستي بحال دابا هذا مبغاش يتحيد باجيستي غنحيدو بسيبريمي. علاش؟ لان ما كاينش تقاطع. هذا ما كيتقاطعش. من بعد
الحاجة اللي مبغاتش تحيد بأجيستي كنحيدوها بسيبريمي. جو لا سيليكسيون اي جو مي سيبريمي. داكوغ. إذا هنا بقاو ليا هاد 4 ديال اللي هادو، علاش؟ لأنه ما كيتقاطعوش مع شي حاجة، داكشي علاش ما خداماش أجيستي معاهم. إذا هنا في هاد الحالة غنديرو جو سيليكسيون وغندير إفاسي ولا سيبريمي، ها هي، لأن أجيستي كتخدم في التقاطعات. إفاسي كوم سا نقدر نسيليكسيوني بزاف وندير إفاسي. مزيان. أنا دابا أونغيجيستري. مزيان. شنو باقي ليا؟ أنا دابا حصلت على لو شيما ديالي، بيان لو ديسان. اشنو باقي ليا؟ باقي ليا هاد لي غايون هاد لي غايون هادو. شحال هنا عندي ار 10. اذا شنو غنمشي لغايون. عندي هنا واحد لا فونكسيون فيها، هاد لا فونكسيون شنو فيها راكور وفيها شونفرير وفيها فيزيوني. اذا انا عندي ما بغيتش ندير شونفريناج، راه شفنا شونفريناج داك النهار. اذا عندي راكور، غنكليك على راكور. اشنو قال ليا؟ سيليكسيوني لو بروميير اوبجي او بيان انيلي بوليلين الى غير ذلك. دابا بعدا ندير غايون باش نبدل لا فالور، نعطي لا فالور، ندير هنا نكليك على لا غايون. شو دابا هو باغ ديفو زيرو، اذا خصني نبدل لا فالور، ندير 10. ندير 10، نكتب 10 اونطري. تري بيان. دابا نمشي نختار لي زوبجي. اذا بغيت من هنا مع هذا ها هما، وندير ريبيتي. ها هو ساهله. دابا خرج من لا فونكسيون، ولكن ندير بوطون دغوا، نكليك على البوطون دغوا، ندير ريبيتي راكور. هاي افيك لا ميم فالور. ها هو 10. شتي 10 لا ميم فالور محتفظ بها، ها هي كوم سا. بوطون دغوا ريبيتي راكور كوم سا. بوطون دغوا ريبيتي راكور. صافي اونغيجيستر. اذا انا حصلت على لو شيما. باقي لي هنا هاد لي زاكس هادو الشاب. هاد لي زاكس غنحولهم هادو، نحولهم لدي زاكس. اذا نمشيو هنا تيب دو لين بروبريتي. اذا بعدا هادو نحولهم ان سول اكس. هادو ما يكونوش مقسمين بحال هكا. داكوغ. اذا نحولهم، هذا يكون ان سول اكس. جو سيبريم واحد، جو سيبريم ان اي جو تير، جو برولونج لوطر. نجرب بحال هكا، نكليك على ليكستريميتي ونجرب كوم سا. عاوتاني نجي لهنا نكليك، جو كليك سيغ ليكستريميتي اي جو تير. كاين هاد لا بوسيبيليتي باش انني نطول واحد لاكس. هذا عاوتاني تا هو جو لو سيبريم باش ما يبقاوش ليا جوج، لان سا بوز ان بروبليم في لو شوا ديال لي بروبريتي ديال لاكس. اذا هنا جو تير او دو لا ميم فاسون من الجهه الاخرى. عاوتاني جو سيليكسيون اي جو تير. تري بيان. اونغيجيستري باش ما يضيعش ليا لو ديسان. من بعد شنو عندنا هنايا نمشيو للبروبريتي. ونشوفوا واش غيخدم لنا شي اكس. مثلا نختار لاكس ونمشي للبروبريتي. هنا تيب، هما تيب دو لين اوتر. ما كاينش ندير شارجي ونشوف شي واحد واش يخدم ليا. مثلا هاد انتيرومبي نشوف واش غيخدم. ها هو ندير هنا عاوتاني نكليكي عليه وندير اوكي. وغنلاحظ بانه طلع هنا في لي بروبريتي. هنا نكليك، جو كليك سيغ لوتر. نقدر نسيليكسيونهم بجوج دقه وحده. جو كليك كوم سا وندير هنايا صافي. تري بيان. ها هو تحول ان اكس اون بوانتيي. المهم سي تافو دو شوازيغ هذاك لاكس اللي عجبكم. المهم ها هو. تري بيان. شنو باقي ليا؟ باقي ليا القضيه ديال الكوتاسيون. صافي بقى ليا الكوتاسيون. جو مي لا كوتاسيون. نقدر نديرها بان كولور ديفيرونت. نديرو الخضر. داكوغ. اذا جو شوازي هنا لو فير. داكوغ. وغنمشي لهنا الكوتاسيون لينيير. اذا من هنا من السونتر شحال عندي؟ انا راه لاحظوا بان راه قلتها لكم داك النهار، خاص هاد اكروشاج او زوبجي يكون اكتيفي باش يبقى يعطيني لي بوين سبيسيفيك. الا لاحظتوا بان هاد الكوتاسيون صغيره مثلا هنا ما كتبانش، نمشيو نكبروها. باش نكبروها كنمشيو لانوتاسيون وكنمشي لهنا الكوتاسيون. ها هي ستيل دو كوت. هاي ستيل دو كوت. جو كليك سير ستيل دو كوت. ولاحظوا بان عندي ايزو 25، يعني نمشي نبدل في ايزو 25 لان ربما نلقى وحدين اخرين. هاي ايزو 25. ما نهبطش لهاد ستوندار لان هذا ان ستيل وهذا ان ستيل. خليني في ايزو 25 موديفيي. نزيد في هذاك لو تكست. تكست هنا 2.5 ندير ليه 4. وهنا لي فليش تا هما ندير ليهم 4. ها هما دو ها هما فليش لا طاي ديال الفليش تا هي ندير ليها 4. جو مي اوكي فيرمي. اذا ها هي ولات بعدا لا باس بها 70. نقدر ندير 5، نقدر ندير اللي عجبك. هنا 70. نمشي لي غايون. صافي هنا لي غايون نمشي لستيل غايون.
وبيان ديامتر هنا شنو عاطينا ديامتر ما عاطينا لي ديامتر كلشي لي غايون بالنسبه لهادو واخ اذا عندي هنا غايون ار ها هو ار 90 وهنايا عاوتاني ار 60 هذا ار 60 من هنا كوم سا ار 60 وإلا بغيت مثلا نحيد هذا المورسو هذا اللي زايد هذا زايد واحد المورسو زايد هنا نحيدو كنمشي لستيل دو كوت راه شرحنا هذاك النهار في ليكزيرسيس نيميرو 3 ستيل دو كوت جيري لي ستيل دو كوت ايزو خليها تماك موديفيي اجيستي وغنجي لهنا هاد التراسي نحيدها ندير اوكي وهنايا فيرمي باش ما يديرونجينيش هذاك الخط مزيان ار 60 وبالنسبه للاخرين لي ديامتر جو شوازي لي ديامتر هنا جو شوازي ديامتر اذا ديامتر هنايا المهم عندي هنا ديامتر في 40 هنايا هنا في 20 وهنايا في 50 وهنايا في 40 داكوغ هنا وي صافي صايي اذا هنا غنكونو كملنا اذا هنا وبالتالي غنكونو كملنا لو ديسان ديالنا اذا حنا كملنا الديستان ديالنا بالكوطاسيون بكلشي مبقى لينا والو اذا صافي كملنا لو ديستان ديالنا وكنضربوا لكم موعد في ليكزيرسيس نيميرو 5 فيديو نيميرو 5 والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.